شوف شوف اصاحبي، شوف شوف، الله يحضر السلامة. شوف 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 شوف، دخلنا عليكم بالله. دابا هذا chargeur ب10 دراهم وبنادم كياخدو اخويا ب 350 درهم. واش هذا ماشي منكر في هاد العواشر هادي؟ داك تليفونك اللي فرحان به انت وشاري بمليون، اقسم بالله هاد ال chargeur هذا والله تيطفيه لك. تخيل معايا اخويا، شاري انت هذا ب 350 درهم وهو في الاصل مقيوم على الشركة ب5 دراهم. ايه يا سيدي، 5 ديال الدراهم. في هاد الفيديو الخوت غادي نحلو هاد ال chargeur. انا déjà حل منه بزاف وانا متاكد 100% انني غنلقى فيه شي مصيبة كحلة. واحد المرة في ال live قلت بان هذا الريوسه باش تحس به انت وازن، وانا déjà قلت لكم في ال live الا حركتيه وحسيتي به ثقيل راه غيديروا فيه شي حاجة لداخل يتقلوها، راه ما كتعنيش انه original. حنا ما خاسرين والو حنا اصلا كاع. شو les composants باش مخدوم، صبع يتقابلنا معاهم اصاحبي، صبع يتقابلنا معاهم. الشركة مرة هادشي هذا راه ماشي chargeur، هذا راه ورق مقوى. هات عليكم، مبروك عليكم هذا الشهر الكريم. انا عارف بزاف الناس غيقولوا مالك اخويا زيدون غبرتي، ولكن اخويا راه مرة مرة كنديروا عليكم اطلالة بهاد الفيديوهات، ولكن قد ما بارطاجيتو قد ما كنتحمس انني نزيد فيديوهات اخرين. وشكرا لاي واحد كيخلي لنا تعليق ايجابي لانني كنقرا التعاليق كاملين. bisous. دابا الا قلت لك بان هذا مقيوم بدرهم، اي ماشي درهم 20,000 ريال زعما، لا، 1 درهم فقط. هذا اخي اللي كتشوف فيه دابا بدرهم خاوي. donc انا كيخصني ندير واحد les composants لداخل باش هذا يولي ليا chargeur. donc غنحاول بما امكن يتقام عليا باقل تكلفة باش نربح بزاف. totalement غيتقام عليا ب 20 درهم، غنوض نبيعو للجمال ب 75 اولا 80. الجمال غيبيعو ب 140، مول 140 غيبيعو ب 180 درهم، وواحد الفئة كتبيعو ب 350 درهم. جوج الاحتمالات، يا اما انت عارف وكتبيعو للناس، يا اما انت براسك شاري على اساس original وكتبيعو للناس. كاينين بزاف ديال الاشاعات، كاين اللي كيقول لك الا بغيتي تعرفوا واش original خاصك دير ليه هكا وتشوفوا واش ثقيل، ولا كان ثقيل راه original، ولا كان خفيف راه ماشي d'origine. هادشي اللي كتقول انت اخويا راه قديم بزاف، لانني بامكاني ندير لك ثقاله. شفتها هذا الاخوان، كنت لحتى في فيديو قلت لكم راه ثقاله، ياك؟ هي هذه، هي لا هذيك راه pâte thermique زيدون، راه ماشي ثقاله. لا هذه ثقاله. اسمع صافي نوبوز بي، يعني غنشريه بواحد 20 درهم وغنزيد عليها الثقاله هادي بواحد 10 دراهم، غليناها كاع بالحلان ديالها وبالسدان ديالها وغيولي ساوي 320 درهم. واحد la page بلا ما نسميها باعوا للناس واحد الشارجورات كانوا ب 70 درهم وداروا لهم promotion ب 200 درهم، promotion ب 200، يعني كون ما كانش promotion ما كانوا يبيعوا. هو يخسر ليه، ملي خسر ليه هذاك خونا عزيز عليه البحث ويحلو، ملي حلو لقى فيه حديده لداخل. donc الاخوان هذه المسالة ديال الوزن نساها. كاين اللي كيقول لك عاوتاني غتجي لهنا لهادو شيهم وتورك عليهم هكا، الا تهرسوا راه ماشي d'origine، وإلا ما تهرسوش راه d'origine. الا ما تهرسوش غيعواجو، هادو راه عادي جدا يعواجو، عادي جدا. وانا الا مشيت باغي نصاوب chargeur copie غنقول لهم ديروا لي هادو ما يعواجوش، وسير عوجهم، دير لهم ديك الساعة pince ما يدوروش لك. هاد السيد اخرى واحد خونا قال لهم الا بغيتي تعرفوا original شوف واش فيه تفاحة. تفاحة اجيب لي تريكو ديالك نطبع لك فيه تفاحة، راه ساهله باش تطبع التفاحة. راه المقلد راه صعيب بزاف اصاحبي باش تقارنوا، راه صعيب. بالنسبة للاخوان دوك الشارجورات اللي حربيلي يعني ناقصين بزاف ومقلدين على شكل Apple، باينين ومفروشين وتقدر تقشعوا غير بالعين المجردة. اما اخويا راه كاينين شي شارجورات راه تحلف عليه حتى original، بنادم راه حريفي وطاب في ال domaine وباعوا ليه 100 حبه copie على اساس original. الفيلم كامل فين كاين الخوت؟ في les composants اللي كيخرجوا ليا ديك 20 واط. donc الا عطيتك chargeur ويخرج لك 20 واط كيخصو يخرج لك 20 واط حقيقية. يعني بامكاني ناخذ دي شي شركة اخرى وعاطيني 20 واط حقيقية، حسن ليا ما انني ناخذ شي واحد copie وشاريه على اساس original. وباش تعرف ال chargeur واش original ولا ماشي original الدراري راه خاصك تحلو، راه خاصك تحلو وتطلع عليه من الداخل، ولا حليتيه صافي راه علوحو. les chargeurs copie الاخوان راه كتلقى هاد السنة هادي دائما كطير لك دغيا، ولكن حتى l'original بعض المرات الا فورسيتي عليه بزاف حتى هي كطير، غير هي كتكون fragile ديال ال copie، فهمتي؟ فهمت؟ بحال هادي، هذا راه copie وها هي شاد، شفتها؟ واحد خونا تهرس لي chargeur وبقى عنده واحد، ياك؟ ويقول ليه واحد في commentaire، قال ليه ديرو في ال charge غيشارجي لك غير 50% غير بوحده. كيضحك، قال لي اه غيبقى في 50. قال لي لا، ملي يوصل لك 50 حيدو من ال prise وقلبو، وهاد السنة الاخرى غتشارجيك 50% وانت مبروك عليك 100%. يضحك العفريت. انت ضحكاتك، يلا ضحك ضحك صافي يلا. وكيف ما كنختم الفيديو دائما، احسن حاجة هي تمشي عند شي واحد اللي هو confiance ويكون عارف اش كيدير، يعني حتى هو يكون مفيريفي السلعة ومجربها. راه ماشي عيب انك تشري chargeur مقلد، ولكن راه ما كنصحكش به. راه الله يحسن العون، راه chargeur الا بغيتيه original راه عول على واحد 480 درهم بالكابلي ديالو original. ولا بغيتي تاخذ، راك عارف les surfaces اللي تقدر تاخذ منهم chargeur original، وهادوك les grandes surfaces بعض المرات الله اعلم. خلاصة القول، صعيب بزاف باش تقارن ما بين ال copie وال original. ملي كنقول لك copie راه copie مخدوم على ال original، يعني كياخذوا chargeur original من عند شركة ابل وكيصوبوا في حاله. حاليا كاينه واحد l'appareil اللي كتقول لك هذا الراس هذا واش original ولا ماشي original. ما كتقراش لك ال sérial ديال الراس، وانما كتشوف لك داك الواط اللي مخرج لك واش كا ولا ما كا. وكنظن ان هذه المسالة هذه تقدر تغلط في حاله الا كان شي chargeur مخدوم مزيان. اخر حاجة غنختم بها الفيديو هو الانستغرام ديالي، ما تنساش تابونا، راه غنلوح فيه ستوريات على هذا الموضوع نيت. حاجة اخرى الاخوان، l'électronique راه واخا دير فيه قافز حتى تعيا ضروري تصيد. داكشي علاش كنقول لك سير عند شي واحد كتعرفو confiance والناس مجربينو. هذا هو اللي كاين الاخوان. كان معكم زيدون تكنولوجي في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله.